فخلونا نسمع جزء من المكالمه. واحده اتصلت بيها قالت له انا عايشه في امريكا، ابويا وامي مش موجودين. تعالوا نسمع جزء من الفيديو يبقى نقول بعد كده. صح. حضرتك مسلمه ولا مسيحيه؟ لا انا مسلمه. طيب المسيحيين مش هحضر. اسعد حالا من حضرتك. المسيحيين اسعد حالا من حضرتك. ليه اسعد حالا يا فندم؟ ليه؟ لان بيروحوا الكنيسه ويتعرفوا على بعض هناك، وتلاقي عريس جه شافها في الكنيسه وعايز يتجوزها. طب وافرض شافها في الكنيسه وما كانش عايز يتجوزها، وقتها تبقى اسعد حالا برضو؟ يعني افرض اتصاحب عليها بس. وبعدين هو احنا مشكلتنا ان انتوا شايفين كنايسكم مكان للتعارف وللجواز؟ يعني الواحد اللي انا اعرفه دور العباده، الواحد بيروح يقعد هناك، يروح يصلي طب لو انت مسيحي يعني تصلي للاصنام، تولع لك شمعه المرجرجس ولا للعذراء، تمام، تروح تتناول تاكل الله وتشربه في الكنيسه، وهكذا اللي انا اعرفه. لكن ما كنتش اعرف الليفل الثاني اللي هو ايه، لا وبنروح برضو نشوف لو في عرسان كده ولا كده. هي دي دور العباده يا جماعه. دور العباده ان البنات والشباب هناك بيتعرفوا على بعض. سبحان الله، يعني هي قانونا اسمها دور عباده. للعباده الناس بتروح تعبد ربنا فيها، وانت لو مسيحي بتعبد الالهه اللي انت بتعبدها. طب لو مسلم، لا المسلم بيروح يصلي ويمشي، مفيش بقى هناك تعارف. يعني انت لو عملت مقارنه ما بين المسجد والكنيسه هتلاقي المسجد ناس بتروح تصلي وتمشي، تمام. طب الكنيسه تولع شمعه ويحضر قداس وتتناول. لا، والكنيسه برضو بتعمل رحلات، ممكن اروح الكنيسه عشان اطلع رحله او اكل في الكانتين هناك. ما هو اصل انتوا بالنسبه لنا حاسسها نايت كلاب والله، كده مش كنيسه. يعني دي ما بقتش دور عباده. فكره انا مش رايح اعبد ربنا هناك دي، وانت رايح ليه؟ رايح اقعد مع بنات، رايح اتعرف على واحده، رايح اشوف عروسه.